السلام عليكم. بما ان هذا موسم الاعراس فقلت ندير فيديو على الكتابه على سبنيه العروس. كنحتاجو سبنيه او زيف ديال حياتي يكون الخطيطات ديالو سواء ارجونتي سواء دوغي. كنحتاجو هاد الستيلو ديال اللي كنرسمو به فيه اللصقه وكيكون فيه البغيون. كنحتاجو ورقه كنطبعوها من بيسي كنكتبو فيها داكشي اللي بغينا. انا كنكتب هكا لاله العروسه، كنكتب سميه او كنكتب لاضات وكندير دي تروك حداهم. اول حاجه كناخدو الفولار كنديروه سواء كنتنيوه على جوج يعني مثلث، سواء على 4. هادشي كيبقى اختياري، كل واحد كيفاش كيبغي تكون الكتابه ديالو. انا بغيت نديرو غير على جوج. كناخد الورقه كنديرها في الوسط بحال هكا. من بعد كناخد ستيلو كنفتحو كنبدا نتبع على هذيك الكتابه اللي في الورقه، وغير بشويه نتبع باش ما نخرجش على السطر، باش تخرج لي الكتابه كيف ما في الورقه تماما. هو في الاولى كيبان لكم اللون ديالو ابيض، ولكن فاش كينشف انا هذا اللي عندي اللون ديالو دوغي، دونك فاش غادي ينشف كيولي كله بريون، كيولي يبان دوغي. غادي نوريه لكم من بعد. انا نبقاو نتبعو على الكتابه بشويه، نحاولوا ما نخرجوش على السطر غير بشويه، حيت بارفوا هذاك ستيلو كيطلق الا ضغطتي عليه بزاف كيخرج بزاف ويقدر يخربق لك كلشي، دونك غير بشويه. هاد السبنيه ولاو كيحطوها غالبا في الطبله، هي كدار في الحمام ديال العروسه، وكاين اللي كيحطها في الطبيله ديال الحنه، على حساب داكشي اختياري. هنا من بعد ما كملت خديت واحد القليب، حتى هو كنت دايره ليه، كنت مامبريميه واحد الورقه فيها قليبات في الاحجام. خديت واحد قلت غادي نديرو حتى من لاضات ديال العرس كونسا يعطي حتى هو شكل زوين. كنتبع ليه بنفس الطريقه بهذاك القلم. من بعد ما كملت غادي نخليه فحال هكا حتى ينشف. نحاول ما نحيدش هذوك الورقات من التحت حيت كيكون مازال ما ناشفش، يقدر يتطبع ليا في الجهه الاخرى ديال الفولار او يلصق ليه، دونك نخليه حتى ينشف على خاطرو. هنا قلت باش نزيد جماليه شويه لهداك الزيف، نقدر ندير واحد البابيون بحال اللي كيديروا في لي بغاسلي، نديرها ونلصقها فيه حتى هي. هنا خديت القياس اللي غادي يقدني على قد هذيك البابيون، وغادي نقد من السينتا. خديتها في اللون الابيض وغادي ندير معاها الدوغي وندير فيها الخميسه. دوك الخميسات اللي كيكونوا في لي بغاسلي، ولا كاين واحد الشكل اخر ايه قرانيه، مهم نشوف شنو ندير.
هنا خديت القياس اللي غادي يقدني وغادي ندير عليه سنتة رقيقة في الدوغي، نديرها في الوسط بحال هكا. لصقها سوا بيستولي سوا لصقها اي حاجه، المهم لصقها في الوسط. دابا كنجمع البابيون ديالي بهذه الطريقه سهله. نحاول نقادها بحال هكا ونلصقها بالبيستولي عاوتاني من الوسط. بامكانكم في بلاصه البيستولي اولا اللصقه ديروا براو خيط وتجمعوها، يعني باي طريقه ماشي مشكل، المهم غير تكون بابيون مقاده. من بعد نجيبو هذيك الخميسه ولا الايه القرانيه، مهم راه كيتباعوا هادو عند سواء الناس اللي كيبيعوا داكشي ديال الخياطه، سواء الناس اللي كيبيعوا داكشي ديال الاعراس والحلويات كيكونوا عندهم هاد الخميسات. انا اختاريت ندير خميسه درتها في الوسط، وبقى ليا غير نقاد الجوانب ديال البابيون، كتجي زوينه بحال هكا. بقى ليا غير نقاد الجوانب ديالها. غادي نتنيهم ونقطعهم بالمقص. من بعد ما قطعتها نحاول نحرق لها الجوانب ديالها باش ما يتسربش هذاك الخيط وتبقى مجموعه من الجناب. هذا هو الشكل ديالها، كتجي زوينه بحال هكا. سورتو البيض والدوغي كيجيو زوينين مع بعضياتهم. من بعد ما كملتها انا قلت نلصقها فوق السبنيه، كنت غادي نلصقها الفوق ولكن عجبتني لتحت عجبني الشكل ديالها لتحت. نلصقها بيستولي ولا خيطوها ولا اللي بغيتو، المهم غيديروها شوفوا نتوما فين بغيتو، هادشي كيبقى اختياري. انا عجبني نديرها لتحت وغادي نلصقها بيستولي. بقيت كنجرب واش ندير الايه هو بحال انا عجبتني الخميسه، الشكل ديالها كيعجبني. فوالا هذا هو الشكل ديالو. انا راه مازال ما ناشفش، باقي كتبان صباغه بيضه. من بعد ما غادي تنشف غتولي تبان كامله في الدوغي وغيبقى يبان فيها هذيك لابغيونس ديالها. هنا من بعد ما نشف غنحيدو هذوك الوريقات غير بشويه حيت كتكون لصقه، دونك يقدروا يلصقوا في الفولار كيف ما لصقوا لي انا، ولكن ما دغيا كيتحيد. فوالا هنا حيدت الوريقات
والكتابه نشفات تقريبا. المهم بدات كتبان فيها ديك لا بريونس ديالها. فوالا حاولت نقرب شويه باش تشوفوا، واخا كيتسبن ما كطيرش. جربته انا قبل ما ندير هاد لا فيديو، جربته في واحد الفولار اخر وسبنته ما بقات هي. هذا هو الفيديو ديال اليوم. هذا هو الشكل النهائي. كنتمنى تنال الاعجاب ديالكم، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد. بسلامه.